الفخ الفخ الجمهور الاهلي كله وافي، كل جمهور الاهلي وافي باعلاميين الاهلي وافي. ايه هو؟ لو قلبت كده على التلفزيون، يعني النهارده كنت بقلب على التلفزيون اتفرجت على الاخت المذيعه الجميله البلكونه اللي موجوده عندهم، اللي هي بتقول فوق، وكانت عليها طريقه كلام جميله جدا. يعني هم قناه الزمالك نجحت انها تجيب مذيعين عليهم اسلوب في الكلام يخلوك تتفرج عليهم، مش عشان تتفرج، عشان تضحك. فتلات ارباع كلامها لازم تجيب سيره الاهلي في النص، لازم تجيب زيزو في النص، لازم تجيب امام عاشور في النص، لازم تجيب بن شرقي في النص، لازم تجيب احمد عيد في النص. مش هي بس، ده هي وجميع الموجودين معاهم في القناه. معلش الفيديو هيطول شويه، بس هي دي يعني اللي انا لاحظته. ممكن اكون صح، ممكن اقول غلط، بس لو صح قول لي في التعليقات انه صح، ولو غلط قول لي انه غلط. ان الاعلام الزملكاوي وقنوات الزمالك نجحوا انهم يصدروا للجمهور الاهلي ان في مشاكل، في مشاكل، عشان بس ما تقولش انت لا لا، في مشاكل بس مش بالطريقه دي. ان في مشاكل وخصوصا مع زيزو ومعشور واحمد عيد وبن شرقي. يعني النهارده مثلا كابتن احمد رودار، فاكرين كابتن احمد رودار اللي لما اللاعب بتاع الاهلي دخل الجون وكان بيجري قدامه؟ ما علينا. قال لك ده انا واحد صاحب بن شرقي قال انا بعد الايام انا مش مرتاح في الاهلي. ده بالنسبه لبن شرقي. زيزو هيمشوه خلاص، ده درجن درجن يا جماعه. بالنسبه لامام عاشور برضه نفس الكلام، ده عاوز يمشي وبيقول لهم انا اخر ماتش. يا جماعه انت خدت منهم اللعيب اللي كان هيبقى اسطوره عندهم، او اللعيب اللي هم كانوا بيموتوا فيه ورجعوا لفيديوهاتهم. خدت من عندهم بن شرقي، خدت من عندهم احمد عيد، خدت من عندهم امام عاشور، خدت من عندهم اربع لعيبه. الاربع لعيبه دول كانوا هم مستبشرين خير. هم اللي ثلاث ارباع هم ماشيين، انت مش هتاخدهم من عندهم غير زيزو بس اللي نزل لك طلع لك فري. بس انت خدت من عندهم اربع لعيبه هم محروق دمهم. يعني لو سالت اي منهم في الاعلام بيجوا في التلفزيون والله بيقولوا كده. طب لو امام عاشور قال لك انا عاوز ارجع هرجعه، طب لو زيزو قال لك هرجعه، هم بيقولوا كده. طب انت منين عاوزين ترجعوهم؟ ومنين بتقولوا ده عاملين مشاكل ومش مرتاحين واللي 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 وبتصدروا حاجه غريبه؟ الجمهور الاهلي هم بقالهم من اول الموسم وهم بيلعبوا على نفسيه اللعيبه، بيلعبوا على نفسيه الجمهور، بيلعبوا على كسر الحاجز بين اللعيبه والجمهور والاداره. بيوقعونا في بعض بين الجمهور واللعيبه والاداره، وكل ده ما بيأثر على مين؟ على نفسيه اللعيبه. فلما تأثر على نفسيه اللعيبه هينزل يلعب ازاي؟ مش هينزل يلعب، هيرد، هيقعد يرد بقى، ولا هيركز في اللعب بس. هي دي القصه. طب ما عندهم بلاوي، عندهم مشاكل. يعني قريبا النهارده كان في خناقه في الزمالك، برضه كنا سمعنا النهارده خناقه في الزمالك عشان خاطر تذاكر المباراه. محدش برضه بيتكلم عليها كتير على فكره. فيا جمهور الاهلي سيبكم من الكلام اللي بيتنطور، ما نجيش على نفسيه اللعيبه اكتر. انت ما عندكش واحنا كلنا عارفين ان احنا عندنا خط الهجوم بايظ، ما عندناش خط هجوم، خط الدفاع عندنا مش مظبوط. في لعيبه كتير لازم تمشي، في لعيبه لازم تمشي، بس برضه ما ناثرش على نفسيته. ما انت كل ما تاثر على نفسيه اللاعب مش هيلعب. هم دول اللي عاوزينه. ليه؟ لان عارفوا ان انت معاك سكواد جامد. لو عرفوا ان السكواد ده نفسيته تبقى في المرتفع هيدوس عليهم خالص. ومش هم بس، هم في افريقيا. يعني انت 2003 وانت بتلعب في افريقيا ودايس على افريقيا ومنيم افريقيا من المغرب، وموسم احنا وقعنا فيه مش مشكله، بس ما نتصدرش. على فكره النهارده الكابتن حسن شحاته، الكابتن الاسطوري اللي احنا كلنا بنحترمه، كلنا بنحبه، اهلاوي او زملكاوي كلنا بنحبه، لما ميدو ساله ايه رايك في بزيره؟ قال له لعيب بيضحك علينا. فهم بيحبوا اللي يضحكوا عليه يضحك عليهم، يحب اللي يشتغلهم. فاحنا ما ننسقش ورا الكلام ده. خلاص زعلنا واتضايقنا، واحنا الجمهور مش ما علوش حاكم ان يقول اللي هو عاوزه، والجمهور زعلان من الاداره يقول زعلان من ده معروف بيه من اول ما الكوره اتعملت. معروف بيه ان الجمهور ليس حاجز عليه. وخلاص طلعنا اللي جوانا. نبص بقى لفريقنا. موسم خلص، رحنا الكونفدراليه، ما لعبناش في دوري ابطال، مش هناخد الدوري، وبشرط هي كوره فيها كل حاجه ممكن تحصل في ثانيه، محدش يعرف. فبقول للجمهور الاهلي لا، احنا نقف ورا نادينا. احنا ما بنشجعش فريق، احنا ما بنشجعش لعيبه، احنا بنشجع كيان. نقف ورا اللعيبه، نشجع زي ما احنا بنشجع. الناس اللي هتروح المدرجات التذاكر كلها خلصت في بعدها، مفيش ساعه كان التذاكر كلها خلصت.
وجماهير الاهلي ده الكلام بقى اللي طالع بقى ان جماهير الاهلي قطع التذاكر عشان ما اروحش، يلا والنبي. طب ما انا ما اخش التذاكر اصلا خالص وقطع التذاكر عشان ما اروحش؟ لا، جمهور الاهلي ناس هتروح. فككم من الكلام اللي التوقيع اللي بين الجمهور وبين اللعيبه، ونفض لهم عشان هم دول اللي عاوزينه. عاوزين نفسيه اللعيبه تبقى بايظه، عاوزينك على طول تهجم على اللعيبه، تشتم في اللعيبه عشان اللعيبه تطفش من عندك. انت النادي الاهلي، انت يوم هياخدوا البطوله ال 15 لهم، عندهم 15 وقف قيد، ده حاجه جميله قوي. انت واخد بطوله الدوري 15 في سنه 76 ايام ما كان شطه لسه بشعره قد كده. يعني انت واخد بالك؟ هم متغاظين من كلمه، اتعلموا من اداره الاهلي، متغاظين من كلمه الاهلي بطل القرن، متغاظين من ان انت خدت امام وزيزو وبن شرقي واحمد عيد محروق دمهم، فما ندهمش الفرصه ونطلع بالفخ ده. على الحلوه والمره معاه، ده شعار، بس ده حقيقه ان جمهور الاهلي على الحلوه والمره مع الاهلي. ياما فرحنا، ياما انبسطنا، ياما اتفرجنا على اللعب كويس، ياما قلنا الاهلي ده فريق اوروبي. هتقول لي مش اليومين دول، هقول لك ما النفسيه ومفيش احمال ومدرب، في عوامل كتير. فكبر دماغك منهم وسيبك وخلي دعوه بفريقنا، خليهم في 15 وقفوا قيد اللي اخرهم بزيره لسه التالت اللي ما اندفعش، والنادي بتاعه رفع عليهم وخدوا وقف قيد 15 وقف قيد 15 وقف قيد نادي الزمالك. فربنا يكون معاهم ويكون في عونهم. خدوا البطوله، خدوها، ما خدوهاش، احتمال بيراميدز يديهم على فهم ياخدوا البطوله، احتمال الدنيا تتغير خالص ويحصل حاجه تانية خالص، ويكون ماتش الزمالك ده ماتش بالنسبه للاهلاويه او بالنسبه للنادي الاهلي انطلاقه جديده. ممكن حاجات كتير. فنفض وكبر دماغك وما نشغلش دماغنا بيهم، وسيبك من الكلام اللي هم بيقولوه. ولو مش مصدقني خش على قنواتهم، وخصوصا قناه الزمالك مع المذيعين اللي هم بيجيبوهم ما اعرفش بيجيبوهم منين، وشوفوا بيقولوا ايه. هتعرف انهم مغلولين من النادي الاهلي قوي، مغلولين من لعيبه الاهلي قوي، يس عندهم غل من جمهور النادي الاهلي، وعاوزين الجمهور على طول يبقى بيلطش اللعيبه عشان النفسيه بتاعت اللعيبه تبوظ. وان شاء الله ماتش الزمالك الجاي يكون انفراج، واقول لكم ان شاء الله اللي جاي احلى وصفحه وراحت. سلام.